عسلامتكم الكل. اليوم باش نعملو شيز كيك سيترون كيما تراو. زينتها من فوق بالسيترون، قلت لكم باش نعملها ناتور مي اون فان دو كونت وليت عملتها بالسيترون جولي دو سيترون من فوق. نعطيكم زيد لا روسيت كيفاش عملناها لا جولي. راهو شويكم في القصان هادي كوب كيفاش. نبداو تويكا بالبات نتاعنا الفون دو شيز كيك. كيما تراو حضرت المول نتاعي اموفيبل باش كي نحلو يبدا لي ساهل. كيما تراو فيه عملت بابي كويسون رجلتو. وتوا نبداو بالبات نتاعنا الفون دو تارت نتاعنا. شلون باش نتكون الفون دو تارت نتاعنا؟ بسكوي كيما تراو فيه بسكوي ستار، نحطو باكو كامل. المول نتاعي 22 جو بونس 22 سنتيمتر هكاكا. نحط باكو كامل بسكوي، نحطو في الميكسور ديما اسهل. نلحيوه وبعد ما نلحيوه باش نزيدوه 80 غرام زبده. سامحوني على الحس. فوالا كيما تراو ترحال كله البسكوي. باش نحطو شويه فريمون شويه على الاخر قرفه، راهو يبان الناس اللي ما يحبش راهو ما يحطش نكته هكا باش تعطي تفوح شويه لو بسكوي نتاعنا ما يبداش فاد. نكته ما كانش راهو يطفى على البسكوي طعمو يولي معناتها مطعم القرفه برشا. شويه برك باهي. توا باش نحطو 80 غرام تاعنا زبده ونعاودو نمشيو الميكسور مره اخرى. وي فوالا يوحل هنا في الباغوا نحركوه شويه ونعاودو نرحيو مره اخرى. لازم فريمون الزبده كلها تدخل في وسط البسكوي نتاعكم باش ما تجيش بلاصه شايحه وبلاصه لا. فوالا صايي تحسوا سي بون كهو. بالنسبه للشيز كيك راهو البات واللي فروماج وكل يجيبوا كل مع بعضه، ما نعملوش بري كويسون للبسكوي نتاعنا، نحطوه كل مع بعضه. خاطر كان باش طيبوها قبل وبعد تزيدوا طيبوها في الكوشه باش تولي يابسه على الاخر حجره. كي تجيو تقصوها فريمون صدقوني ما تنجموش تقصوها. دونك انا جو بريفير نطيبها كلها مع بعضها احسن ما نعمل بري كويسون للبسكوي. توا اون فا ليتالي في المول نتاعنا اللي حضرناه بيان سور. انا نعمل راني ندهن شويه زيت وبعد نحط البابي كويسون يلصق هكا البابي كويسون ما عادش تحرك جمله. باهي انا ننصحكم تاخذوا كيس الفون نتاعو بلا اسهل لكم باش بوغ ايطالي تحاولوا ساعه فولي ايطالي هكا شويه كيما تراو. وبعد تالي بالفون نتاع الكيس يكون الفون نتاعو بلا كيما ريتو وتقعدوا تنزلوا عليها هكا. تنزلوا عليها يلزمها كلها تجيكم فرد خشن. باهي حاجه اخرى، فما وحدين يحبوا الوحده الشيز كيك نتاعهم تبدا فما حرف، وقتها تولي انتوما تدزوا شويه من هنا وتلصقوا عليه لي باغوا. انا جو بريفير با، جو بريفير فوار كو لو فروماج. دونك باش نعملها هكا بلات، لكن تنجموا تخرجوها تولي خارجه معناتها من لي كوتي. فوالا افيك سو موفمون تجيكم كلها مستويه بالكدا تنزلوا مليح راه كيما ترى. هذايا توا سي لا باز تاع شيز كيك. الفون تاعها ان بسكوي. انا جو لي بارفومي افيك ان بتي بو دو قرفه. انتوما تنجموا تحبوا تعملوا شويه سكر فاني تحبوا vous pouvez لا بارفومي والا تخليوها هكاكا بسكوي ستار ناتور هكاكا. توا ولاو لي شيز كيك راهو ولاو بارفومي، تعملها كراميل شوكولا فريز. مي هذيا انا اللي توا باش نعمل شيز كيك نتاعي معناتها الاصليه فروماج هكا اوكان بارفان. كاين بيان سور لو بسكوي اللي يحطوا له شويه قرفه هكا مش عامله لا كراميل لا شوكولا لا حتى شيء ناتور. فوالا توا حسيتوها كيما تراو شدت روحها بالكدا. توا هذيا باش نحطها في الفريجيدير لو طون اللي باش نحضروا لا كريم تاعنا اللي باش نصبوها فوق. الوغ بالنسبه للشيز كيك راهو طبق ما بين 20 و 24 سنتيمتر يلزمكم 500 غرام دو فروماج. به لو فروماج تستعملوا غوتيلا، تستعملوا فروماج فريدو، تستعملوا المهم فروماج نيستلي،
كل الفرomاج المربعات الفرشك. المهم دو فرomاج اتارتيني يلزم توصلوا توتال تلموا معناتها حتى كان ما عندكمش لا ميم مارك تلموهم يلزم يكونوا ان توتال دو 500 غرام دو فرomاج. تزيدوا عليهم حكه كريم فريش تركضوا لو تو افيك دو سكر. بالنسبه ل 500 غرام تحطوا عليهم انا حطيت 80 غرام سكر. تحبوا تزيدوا حتى نجم حتى تحطوا 100 غرام سكر باش ما يجيكمش خاطر احنا سكر الجبونات نتاعنا لي فرomاج فري نتاعنا تحسهم فيهم الملح. كان باش تحطوا شويه سكر باش يجيكم معناتها درك كيفاش مطعم مش عادي. ننصحكم انا تزيدوا شويه هما نورمالمون 70 غرام تحط 80 حتى ل 100 غرام جربتها وتنجح ولبس عليها. باهي تو هذايا الفرomاج انا ديجا حطيت واستعملت غوتيلا ديما نستعملوا الحق تنجح معايا بالكدا. وكريم فريش ديليس ولا فيتالي ولا اللي نتوما تخيروا لي عليها اللي تحبوا نتوما. هذه تو انا باش نركزها مع الفرomاج مع الفريدو يلزم شويه زاده فرomاج فري. تنجموا حتى راهو بالجوتا عملتها بالجوتا اي جوتا كل طبيعيه الجوتا اللي نشيوها من عند اللبان هذيك زاده راهي تنجح بالكدا. تعملوا 500 غرام جوتا نفس الحكار هذايا مي جوست يعود فرomاج هذايا جوتا وندرشيه تعملوا جوتا يعود غوتيلا وهذايا تعملوا جوتا تنجح معاكم زاده 100%. جربتها قلت لكم ونجحت لي خاطر ابخي تو سي كيف معناتها نعتبروه دو فرomاج فري. باهي هذا اون فا لو ديتوندر بالفوي باش نركضوه توا تو سويت ونشوفوا كيفاه. بون انا باش نسكر خاطر بيان سور باتور يعمل برشا حس. الوغ جو بريفير وقت الركضان باش نحي لونجسترمون. توا حطيت انا السكر قاعدة تتكاتل معاه 80 غرام سكر. توا باش نحط الكريم فريش. انا باش نحط 2 بواط دو كريم فريش مش حكه واحده الحقيقه باش نحط زوز. راهو الشيز كيك قد ما تعطيها فرomاج فري قد ما تعطيك ان تري بون ريزولتا. وبيان سور المول نتاعكم ما يلزمش يكون صغير باش تجي عاليه معناتها تبدا مزيانه. نحط الحكه الاولى وباش نزيد الحكه الثانيه باش نزيد الحكه الثانيه نتاع الكريم فريش وباقي باش نركض مره اخرى. ديجا حطيت السكر حطيت 100 غرام هذوك نتاع السكر حطيتهم. وبالنسبه العظم راهو خاطر باش نستعمل باتور ماذا بيا معناتها مش على الحس برشا بالباتور. راهو كي تحطوا العظم بالكعبه تحطوا الكعبه الاولى تركضوا تحطوا الكعبه الثانيه تركضوا شويه وتحطوا الكعبه الثالثه ما تحطوهمش ثلاثه مع بعضهم. بس كوم سا هكاكا شيز كيك هكاكا. وبالنسبه وباش نعملوا مغرفه فارينه مغرفه ماكله فارينه هكا ها علاش قلت لكم راهي كلها اباز دو فرomاج. توا باش نحط العظمه الاولى ونركز. توا العظمه الثانيه فوالا نركز. الثالثه باش نحطوا مغرفه ماكله تاع الفارينه با بلوس مغرفه ماكله هكا ها نعطيو ضربه اخرى الباتور وسي بون. شفتوها كيفاه صحيح حضر. هذيك هي الشيز كيك اسهل منها ما ثماش. توتال دو 500 غرام دو فرomاج والا غوتا المهم 500 غرام. وبعتالي حكتين كريم فريش 3 كعبات عظم غرفه ماكله فارينه ويتركضوا. هذيك هي الحكايه نتاع الشيز كيك. توا هاكا خرجناه من الكونجيلاتور. انا حطيته في الكونجيلاتور باش يبرد في ساعه هاكا بارد بالكدا شدت روحو. نحطوا الخليط نتاعنا اللي حضرناه فوالا. بالنسبه للكويسون نرجعوا للكويسون. الكويسون سي 160 دوغري بوندون 1 اور. وبعد كي تطفيو الكوشه تخرجوهاش تخليوها غاديكا في الكوشه حتى لين تبرد. لازمها تقعد في الكوشه حتى لين تبرد دونك تاخذ وقت.
اون بلوس هي معناتها بنتها بارده، يعني اللي كان وين تعملوها من الصباح باش تبرد لكم. فوالا نطرحوها. نرجع للبلان تاعي. راهو زدت قسطو باش نقول لكم القياس نتاعو بالضبط. راهو هذا 24 سنتيمتر. تجيكم شيز كيك باهيه كبيره بالكدا. راهو فما بوكو دو بارفان تنجمو تحطوا في الفون معناتها فوق لو بيسكوي، تحطوا دو كراميل بور سالي. هاكا عملتو ديجا، ادخلوا شوفوا في اليوتيوب نتاعي في الباج نتاعي تلقاوه عملته. تحطوا في الفون نتاعو وتحطوا بعد شيز كيك نتاعكم تجي روعه، وتزينوها بيان سور من فوق بالكراميل بور سالي. نجمو تحطوا كعبات سوريز ملوطه بالكل، ولا نجمو معناتها فو بوفي فاريي. نجمو تحطوا تقسموا هذايا الخليط هذا، نجمو تقسموه وتزيدوا له شوكولا اون بودر. عملتها وجتني نجحت مش نورمال. وتحطوا كوش الاولانيه الشوكولا فوق البسكوي بيان سور، والشوكولا الثانيه هذيا زاده تجيكم 3 كولور مزيانه على الاخر وبنينه مش نورمال. وتزينوها بيان سور من فوق بالغناش شوكولا زاده هايله. شنو اخر؟ هما تنجموا تنوعوا لي بارفان تاعكم كيف ما تحبوا نتوما. نعمل هكا باش نديجاجي ان بو الهواء خاطر ركضتها برشا. هكا تجي راه هذيا بالنسبه سي ان ديسير ماهوش سكري بالكل. اللي عندهم السكر واللي واحد ينجموا ياكلوا منه خاطر فريمون مش حلو. تصوروا انتم خبزه كامله فيها 100 غرام سكر. البسكوي ماهوش حلو برشا، معروف تاع ستار يعملوا بيه حتى سالي، دوكو تجيكم مش حلوه. فوالا تو هذيا باش نحطوها تيب في الكوشه ساعه 160 درجه، وبعدين باش نطفي عليها الكوشه ونخليها غادي. سي ان بوتيت استوس فيو كو هذوما لي اموفيبل هذوما ساعات البسكوي اللي بالزبده يخرج شويه بالحراف هوني شويه زبده. ننصحكم انا باش تحطوه في طبق، ما تحطوش في هاك الكري نتاع الكوشه، حطوه في طبق هكايا باش اون كاو تخرج شويه زيت يقعد جوست في الطبق. تنظفوا الطبق برك مش تنظفوش الكوشه الكل. هاكا تراو فيها كيفاش قصيناها اونكتوز على الاخر. السيترون هذاك يعطي ان غو هكا باهي برشا مع الجبن. فوالا ان شاء الله تعجبكم وجربوها، وكان عجبتكم بيان سور نيزيتي با على جيم. وبيان سور كيما قلت لكم اذا كان عندكم دي كومونتير ولا تحبوا تسالوني على حاجه نيزيتي با في لي كومونتير حطوا لي. وبالنسبه للجولي هذيك دو سيترون طون نعمل لكم نحطها لكم في البعد من فوق.